السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نكملوا الحل تاع التمارين de la série d'exercices portant sur les chaînes de Markov à temps discret. Voilà, donc Inch'Allah on a fait la série, on a fait la partie 2, on a fait la partie voilà, les pages 1 sur 3 et 2 sur 3. Commençons par l'exercice 1. راح نشرح لكم l'exercice. l'exercice. Bon, la page هذه خلاص. هذا l'exercice الأول. On dispose de deux pièces de monnaie. عندنا قطعة نقد, deux pièces, d'accord. بيزي, bon مش قاع بيزي, أنا غلطت, donc l'une est بيزي, واحدة برك بيزي. بيزي ما انت منحازة, يعني ما عندش الاحتمال تاع البيل يساوي الاحتمال تاع الفاس, دونك واحدة منهم برك اللي هي هذه باينة, هذه 06. هنا مش باينة مليح, نكتب pour la première, هذه pour la première pièce 1, voilà, au 0,5 pour la deuxième, voilà, 0,5 pour la deuxième. نشارف الأصلية لا يبين ولا مش باينة. المهم هذه la probabilité d'avoir pile في la première pièce, عندنا deux pièces de monnaie. pour la première pièce احتمال باه تجي pile 0,6, و pour la première احتمال باه تجي face 0,4, هذه باينة. la deuxième pièce, d'accord, باه يجي pile هي 0,5 و face هي 0,5, donc la deuxième مش بيزي, la deuxième équilibre, d'accord, متوازنة, honnête, يعني أمينة, صح. شوفوا مليح l'expérience aléatoire كيف دايره تاعنا. on répète, نعاودو لو جي دو لون دي دو, يعني راح نختار وحده من لي دو بياس من قطعتين ونبقاو نرمو فيها. on répète, نرمو jusqu'à quand, jusqu'à l'apparition de face, يعني احنا نختارو une pièce ونرموها كي تظهر فاس نحبسو نتوقفو, d'accord. Voilà. Il a la face, donc à cet instant, on recommence la même expérience, نعاودو نفس التجربة لكن نغيروا la pièce pour l'autre pièce من أجل القطعة الأخرى, et ainsi de suite. يعني ندو القطعة الأولى مثلا تخرج لنا فاس, نزيد الرمية تخرج لنا فاس, نزيد الرمية داخلة تخرج لنا فاس, نزيدو رمية تخرجنا بيل, نحبسو وندو القطعة الأخرى. إذا بدينا بالأولى راح ندو الثانية, ولا بدينا الثانية ندو الأولى. المهم عند الفاس نبدلو قطعة. خلاص متفقين على هذه؟ تخي بيان. l'état du système هو لو نيميرو دو لا بيس utilisée, يعني الحالة تاع السيستم تاعنا شنو الحاجة اللي نهتمو بها, يعني البروسيسيس تاعنا شو هو لو نيميرو دو لا بيس utilisée, يعني وين البيس, عندنا أو عندنا دو, ها النيميرو. هذا النمرو هو ليطا, يعني هو يجي. شحال عندنا من ايطا؟ 2 زيتا, عندنا 2 زيتا, داكور. دونك راح نديرو الموديليزاسيون تاع هذه الفينومين هذا ولا cette expérience موديليزوها par une chaîne de Markov, d'accord, par la chose suivante. راهي voilà, donc on va modéliser cette expérience par une chaîne de Markov homogène, bien sûr. Voilà, xn, c'est mot xn, d'accord, c'est mot xn. أول حاجة في la modélisation هي la détermination de l'espace des états E. مادام E هو le numéro de la pièce, هاو l'état du système, هاو l'état, هذا هو اللي يتحكم في هذا هو ال E, يعني هذو هما العناصر تاع E. شنو l'état هو numéro de la pièce, numéro de la pièce شا عندنا إما 1 إما 2, donc le E n'est d'autre que l'état du système et le numéro de la pièce utilisée, d'accord. إما la première pièce إما la deuxième, donc E يساوي ال 1 و ال 2. هاو ال 1 إلا كنا نستعملو في la première pièce, و ال 2 إلا كنا نستعملو في la deuxième pièce. هذا هو الحاجة الأولى. الشيء الثاني في la modélisation هو la détermination de la matrice stochastique. la matrice stochastique تابعوا مليح. la matrice stochastique تخرج بهذه الطريقة. لماذا؟ لأن عندنا 2 états, إما نستعملو la première pièce إما نستعملو la deuxième pièce.
الزمن الموالي يعني بعد الرمية شو الزمن اللي نعتبره هنا هو الرمية، يعني الرمية الأولى والزمن الأول، الرمية الثانية والزمن الثاني، الرمية الثالثة والزمن الثالث إلى آخره. الرميات هي التسلسل الزمني. فوالا واحد انتقال يعني نبدلو هنايا نستعملوا واحد، كنا في واحد نروحوا لواحد، ولا نكونوا في واحد نستعملوا اثنين، ولا من اثنين نروحوا لواحد، ولا من اثنين نروحوا لاثنين. هذا تعرفوها هذه. معناتها شو السؤال مطروح هنا هما لي بروبابيليتي هادو. داكور دونك مادام عندها دو زيطا يسيفي نحسبوا الاولى والثانيه المتممه تاعها الوحده، لان المجموع تاعهم على الاخر تساوي واحد، المجموع تاعهم على السطر تساوي الواحد، والثانيه كذلك. اما نحسبوا ذي اما نحسبوا ذي. داكور نحسبوا مثلا هذه واللي بقات هي المتممه تاعها الواحد. بون نبداو كيف نديرو نحسبوا لي بروبابيليتي ترانزيسيون بي ا 1 يعني نبداو بهذه هذا. داكور بي ا 1 كاسكو بي ا 1 هذا بي ا 1 بالتعريف بي ا 1 هو احتمال باه نكونوا في الان في الزمن ان. داكور وننتقلوا في الزمن ان بلس ان نبقاو في الان من ان لان. داكور دونك بيان سور اون اون سول ترانزيسيون من اكس ان بلس ان. داكور فوالا. شنو معنى هذا الشرط؟ معناه بدين في الزمن ان كنا نستعملوا لا بروميير بيس، يعني في الرميه ان هذا معناتها الرميه ان يمشي. داكور ولا الزمن كيف الرميه هي الزمن هنا، الرقم تاع الرميه هو الزمن. فوالا ورايحين شو الاحتمال باه نبقاو نستعملوا لا بيس في الرميه اللي بعدها. معناتها ما نبدلوش لا بيس، سيتادير بي ا ا معناتها هي لا بروبابيليتي دو غاردي لا بروميير بيس ابري ان جي بعد رميه واحده. نديرو رميه الان نديرو رميه باسكو من ان بلس ان نديرو رميه كنا نستعملوا في البروميير بيس معناتها رمينا الاولى الرميه تاع هذه تاع لا بروميير بيس. داكور الرميه تاع البروميير بيس. فوالا كي رمينا الرميه تاع البروميير بيس الزمن الموالي استعملنا لا بروميير بيس، الرميه الاخرى استعملنا لا بروميير بيس. وهذا شنو معناتها؟ وانت ما نبدلوش الرميه وانت ما نبدلوش لا بيس. ارجعوا هنايا وانت ما نبدلوش لا بيس. لا بيس نبدلوها الى خرجت فاس. في الحاله تاعنا هنايا ما بدلناهاش شو معناه؟ معناه باللي الرميه تاع لا بروميير بيس جات ما جاتش فاس. داكور دونك دابا ريغل دو ترانزيسيون قاعده الانتقال. شنو هي قاعده الانتقال؟ هاي قاعده الانتقال هاهي. on répète le jet de l'une des deux pièces jusqu'à l'apparition de face. هذه هي قاعده. بعد à cet instant on recommence la même expérience pour l'autre pièce et ainsi de suite. هذه اسمها القاعده تاع ترانزيسيون. داكور قاعده الانتقال. دونك مادام من ا للأ ما بدلناش معناتها كان تحصلنا على بيل في الرميه تاع لا بيس الاولى. وشو الاحتمال تاع بيل في الاحتمال بيل تاع القطعه الاولى؟ احتمال بيل تاع القطعه الاولى elle est donnée هاي. la proba d'avoir pile pour la première pièce هي 0,6 معناتها 0,6 هذه البي ا 1 est égal à 0,6. داكور فوالا مادام بي ا est égal à 0,6 معناتها اللي تكملها في السطر هي 0,4 متممه تاعها الوحده. عندنا دو زيليمون المجموع تاعهم يساوي واحد. يساجي دي ماتريس ستوكاستيك. فوالا بنفس الطريقه يعني كل مره نعاودو نرجعو ليكسبيريونس تاعنا ونرجعو لا ريغل دي ترانزيسيون. نروحو بي دو ا مثلا انا في السطر الثاني العنصر الاول معناتها بي دو ا معناتها كنا نستعملو في لا دوزيام بيس بعد رميه بدلنا الاستعمال استعملنا الاولى معناتها في الزمن ان حاليا رانا نستعملو في اثنين وقمنا برميه تاع لا دوزيام بيس. داكور فوالا الزمن الموالي ما رميناش لا دوزيام بيس رمينا لا بروميير بيس يعني لا بروميير بيس اللي عندنا هي اللي في يدينا. داكور هذا شيء يعني هذا يعني باللي بدلنا لا بيس كانت عندنا لا دوزيام واستعملنا لا بروميير. وهذا شيء يعني كي نبدلوا لا بيس نعاود دائما نرجع لكم لا غير دو ترانزيسيون وين تنبدلوا لا بيس pour l'autre pièce كي تظهر لنا فاس يعني كي تظهر لنا فاس في القطعه القديمه اللي في يدينا. داكور الرميه الاخرى ما نستعملوش نفس القطعه نستعملوا القطعه الاخرى. دونك معناه مادام كانت عندنا لا دوزيام بيس وتولينا نستعملوا لا بروميير بيس معناتها هذه الرميه تاع لا دوزيام بيس خرجت لنا فاس. داكور دونك P de 1 il y a le proba de remplacer la deuxième pièce
par la première pièce. Oui, on la deuxième pièce par la première pièce. Qui trouve la deuxième pièce? Face. Avoir une face en jetant la deuxième pièce. هذا هو اللي يخلينا نستعملوا la première pièce يعني القطعة الأخرى في الرمية الموالية. D'accord? Donc la probabilité بأن نستعملوا القطعة الثانية في الرمية الموالية القطعة الأولى في الرمية الموالية هي أن القطعة الثانية اللي عندنا دروك لازم تجي فاس. وش الاحتمال تاع القطعة الثانية باش تجي فاس؟ هي 0.5. هاي هذه 0.5 تاع الدوزيام بيس. فوالا دونك يقال 0.5. المتممة تاعها هي كذلك 0.5 باسكو المجموع تاعهم يساوي الواحد. فوالا اي كوم سا تولي عندنا لا ماتريس ستوكاستيك تاعنا هذه هي. هاي 0.6 0.4 وهذه 0.5 وهذه 0.5. داكور دياغرام هذو ترجمناهم بهذا الدياغرام هاو باين. فوالا باسون او كيستيون ماتنون. نروحوا للاسئله تاعنا. فوالا الاسئله تاعنا اش عندكم؟ قالك ا لون تيرم كي نقولوا ا لون تيرم معناتها ان يروح للانفيني. كاين لا بروبورسيون دي جي effectuée par la première pièce. Jamais la proportion des G effectuée par la première pièce. Qui s'amène la première pièce? Quel est l'état du processus? L'état du processus soit 1. Qui s'amène la première pièce? L'état du processus soit الآن نتكلمين عليها هذه. La première pièce maintenant l'état تاعو هو 1. D'accord? L'état تاعو هو 1. Donc proportion des G effectuée par la première pièce معناتها هذا les G effectués par la première pièce نقدروا نترجموها بأن البروسيسوس يكون في l'état 1. شنو لا بروبورسيون لا شين دو ماركوف تكون في l'état 1. هذه القراءة الأخرى تاعها. داكور القراءة الأخرى تاعها باستعمال مصطلحات لا شين دو ماركوف. لا بروبورسيون دي جي الرميات اللي قمنا بهم بالقطعة الأولى على الزمن في الزمن البعيد على المدى البعيد. داكور هي نفسها لا بروبورسيون du temps de séjour dans l'état 1. La même chose كيف. d'accord هذا السؤال راح يتحول بطريقة أخرى يولي هكذا. voilà à long terme معناتها ان يروح للانفيني. la proportion du G effectuée par la première pièce معناتها l'état 1 علما أن x0 يساوي 1. d'accord علما أن x0 يساوي 1 اللي هي مكتوبة هنايا si هاهي on commence le processus par la première pièce. non شي هذه نو هذه خاصة بالسؤال الثاني. هاي خاصة بالسؤال الثاني غلطت انا هنايا. دونك هنا ما كاينش ليطا انيسيال معناتها هنا راني غلط. هذا السؤال الثاني هذه راني غلط فيها. نحوها فوالا هذه مكاش في هذه الحالة ما عندناش هذه السي هذه. داكوغ فوالا دونك هنا جي في اون ايغور زيد شي الحاجة اللي نصحوها. اون شيرش دونك لا بروبابيليتي هذه مكاش. داكوغ اون شيرش لا بروبابيليتي هذه لا ليميت كو ان يروح للانفيني ا لون تيرم كو la proportion بنستعملوا la première pièce معناتها x1 est égal à 1. هذه هي لا ليميت نحوسوا عليها. رجعوا للكور تصيبوا باللي لا ليميت هذه كي تكون لا chaîne de Markov apériodique récurrente et irréductible. cette limite elle est unique et existe ne dépend pas de x0. bon هنا x0 ما عندناش ولا valeur تاعها bon هنا مكاش هذه est égal à p1. d'accord la valeur تاعها est égal à P1. هذه رجعوا للكور. d'accord la proportion du temps de séjour voilà est égal à P1. le P1 هي la proportion de temps de séjour dans l'état 1. voilà عاودوا صحوا هنايا ما عندكمش x0 est égal à 1 باسكو هذيك خاص السؤال الثاني صح. هذه نجيبوها من لا لوا ليميت. لا لوا ليميت تيل كو لا لوا ليميت تاعنا هي هذه P1 P2 وتحلوا السيستم هذا لوا انفاريونت. دونك لا لوا ليميت انفاريونت بار بي والمجموع تاعهم يساوي الان وعندكم لا ماتريس تاعكم اكسيتيرا. الحل تصيبوه كالتالي. هاي لا ريبونس
P1 تصيبوه 5 sur 9. هذه الإجابة P1. d'accord. الإجابة هي P1. voilà tout simplement مش حاجة صعيبة. دونك نروحوا للثاني. الثاني هي اللي فيها x0. الثاني qu'est-ce qu'on a ici. والله voilà. Si on commence le processus par la première pièce, comme l'état initial. Si on commence le processus par la première pièce, quelle est la proba que la deuxième sera utilisée dans le centième G. يعني شو الاحتمال باه عند الآن يساوي 100 استعملنا la deuxième pièce يعني l'état تاعها كان 2 علما أن ابتداء استعملنا الآن معناتها x0 égale 1 وهذا على ما قلناش على لون تيرم لو سونتيام جي صح. شو مليح كيف نديرو نفسروها هذه. on commence le processus par la première pièce ها المعنى تاعها x0 égale 1. la probabilité بلي نستعملو la deuxième pièce في le centième G. شنو معناتها centième G معناتها أن يساوي 100 واستعملنا la deuxième pièce. donc l'état تاع البروسيسوس هو 2 لأننا قلنا من قبل بأن l'état du système هو le numéro de la pièce utilisée. هاي le numéro de la pièce utilisée c'est-à-dire quoi. c'est-à-dire que les x100 est égal à 2 sachant que x0 est égal à 1. هاي البروبا اللي نحبين نحسبوها. هذه البروبا وهذه البروبابيلتي سي بروبا دو ترانزيسيون مي لو با تاعها يساوي 100 يعني من 0 ل 100 يعني هي تساوي بي 100 ولا بي 100 entre parenthèses كيف اما بي 100 entre parenthèses هذه بين parenthèses وتنحوا لي parenthèses هذو ولا هي الماتريس اس 100 1 الان يساوي 100 راه كبير 100 داكور راه كبير كفايه باه نقولوا بلي رانا ا لون تيرم. كي يكون كبير ارجعوا للكور تاعكم بي على بيسونس ان لا ليميت تاعها يكون ان كبير. كي تكون كاينه لا ليميت تاعنا لا لوا ليميت اكزيستي يونيك لا ليميت تاع لا ماتريس دو ترانزيسيون على بيسونس ان دونك على ليميت تكون عندنا نعطيت لكم P1 داكور ونعطيكم P2 à long terme اللي هو هذا la proportion de ton séjour à dans l'état 1 وهذه la proportion de ton séjour à l'état 2 يخرجوا كيف لي لين يخرجوا ايدونتيك داكور. هذه دوها قاعده عندكم في الكور داكور. يعني عندكم الماتريس ستوكاستيك كي ديروا لها على بيسونس ان والان يروح للانفيني الا كانت لا ليميت اكزيستي يونيك يعني تكون ا بيريوديك ايريديكتيبل ريكورونت الماتريس هذيك اس ان احنا درنا تقريبا. لماذا؟ لان ما ديناش ما النهايه دينا عدد كبير تروح لهذه كامل لي لين يكونوا ايدونتيك وكل لين هي ترانسبوزي تاع لا لوا ليميت داكور. فوالا دونك بي 100 احنا نحوسوا بي 100 ان 2 معناتها بي 100 ان 2 معناتها هي 1 2 هي هذه معناتها بي 2. السؤال هو بي 2 الجواب هو بي 2 هو 4 sur 9. فوالا يبقاو لي زيكزيرس الاخرين نزيدو نشوفوهم المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.